شركة نصر الشرق مكاتب التعبئة والتغليف تقدم ماكينة التعبئة الذكية. ماكينة تقدر تعبي عليها أي حلوى أو أي مواد جافة. مكنة بسيطة جدا. النهاردة هنعبي عليها حلوى الجيلي كولا. مكنة بسيطة جدا التحكم فيها عن طريق شاشة إلكترونية زي ما احنا شايفين. الجسم المكنة كله ستانلس ستيل عالي الجودة، فيها كفر لحماية المستخدم عشان ما يحصلش اي حوادث طبقا للمواصفات الاوروبيه. النهارده هنعبي في اكياس سلوفان، بكره سلوفان. ممكن نتعامل مع اي نوع من انواع البكر بلاستيك. النهارده هنعبي حلوى جيلي كولا عن طريق التعبئه في طريقه نص اوتوماتيك او ترقيم اليدوي، والمكنه تقدر تغلف الباقي لوحدها. هنعمل كده تطلع لنا المنتج زي ما احنا شايفين. لحام ثلاثي 3 سايد من فوق ومن اليمين ومن الشمال. لحام كويس، ممكن نعبي زي ما احنا عاوزين. كنا معبيين 2 ممكن نعبي 3، ممكن نعدي 4 في الكيس على حسب الكمية وعلى حسب طول الكيس. ممكن نجرب المكنة دلوقتي. قبل ما نشرحها هنعبي حبوب الجيلي كولا في اكياس بشكل بسيط، كميات كويسة. نقدر نعبي 3، ممكن نعدي 4 على حسب الكيس بتاعنا وعلى حسب الكمية اللي احنا عايزينها. الشاشة الإلكترونية اللي بنتحكم فيها بسيطة، ممكن أي حد يتعامل معاها. المكنة سهلة الاستخدام. نتحكم في درجة الحرارة عن طريق العداد الأولاني، نتحكم في طول الكيس عن طريق العداد دوت تاني. بنظبط هنا قيمة الطول، ودي القيمة الفعلية اللي بياخدها المكنة. وهنا برضو بنظبط الحرارة على حسب الخامة. أنا عندي هنا خامة سلوفان المناسب ليها من 100 درجة تقريبا. هنا القيمة الحقيقية اللي وصلت لها السخانات هي 100 درجة، سواء السخانات اللي في الخلف أو السخانات اللي في الأسفل. المكنة بتتم التعبئة عن طريق دخول السلوفان، كيس السلوفان جوه جرافطة التعبئة، وبتاخد شكل الكيس، ثم يلحم الكيس من الخلف عن طريق السخانات الخلفية، ثم يتم سحب الكيس عن طريق بكرتين السحب، وقفل وقطع الكيس عن طريق السخانات السفلية اللي فيها سكينة لقطع الكيس. مكنة بسيطة، مكنة رخيصة الثمن، تشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت. قدمها لكم شركة نصر الشرق التعبئة والتغليف. قدمها لكم مهندس أحمد قاسم.